الله وبركاته. صديقاتي أصدقائي مشاهدي قناة الحسن تقنية، هذا أخوكم حسن من قناتكم، أحييكم بتحية الإسلام. أعتذر عن هذا الغياب الذي طال مدة أسبوعين. في الحقيقة هذا الغياب هو خارج عن إرادتي. مرة أخرى أعتذر منكم. شكرا لكل من سأل عني وتواصل معي عبر الهاتف وعبر سكايب وكذلك عبر الإيميل. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على محبتكم لأخوكم حسن واهتمامكم بقناتكم الحسن تقنية. في هذه الحصة إن شاء الله سوف نتمم ما بدأناه فيما يخص سلسلة الماك. بعدما قمنا بتثبيت ماك او اس كاتالينا على جهاز الماك، قمنا كذلك بتثبيت أو فعلا بتشغيل الصوت العربي المدمج في الماك. جاء الدور على شراء بعض الأصوات التي قد نحتاج إليها. هذه الأصوات اللي نشريوها الآن تزيد واحد الجمالية لحاسوبنا، وكذلك تتعطينا راحة من حيث النافيغاسيون. هي في الحقيقة أصوات مميزة. كذلك الهدف من شرائها هو أن بعض الأصوات اللي جاية مدمجة في الماك ما تتناسبش مع اللغة الفرنسية. أقصد ثنائية اللغة، يعني فرنسي عربي. عكس ذلك أن مثلا فرنسي إنجليزي، الذين يستعملون الإنجليزية مع العربية لن يجدوا أي مشكل في استعمال الأصوات المدمجة أو التي تأتي يعني باغ ديفو في الماك. نحاول نشرح يعني السبب بطريقة أخرى. احنا اللي سنستخدموا الحاسوب باللغة الفرنسية بعض الأحيان تنحتاج أننا نستخدموا الحاسوب ديالنا كذلك باللغة العربية، ولكن بدون الاستغناء عن اللغة الفرنسية. حيث مثلا حنا في تصفح سفاري نقدروا أننا نلقاو بعض يعني صفحات مكتوبة بالفرنسية وبالعربية. هذا المشكل ولكن تصادفنا مشكل، هو أن حتى يجي يتحدث لنا الفويس اوفر بالعربيه تتولي العربيه ديال الفويس اوفر مايله الى الانجليزيه. يعني بمجرد ما تيقرا يعني شيء مكتوب باللغه الفرنسيه تعتبر انه مكتوب باللغه الانجليزيه، وبالتالي توقع بعض التلخبط. لهذا اضطررنا الى تحميل بعض اصوات خارجيه، يعني هذه الأصوات نجيبوها من موقع آخر، أصوات انفوفوكس ايفوكس، اللي تساعدنا وتحل لنا هذا المشكل. باش نقوموا بهذه العملية بطبيعة الحال غادي نمشيو لسفاري ونقوموا بالانستالاسيون، أو قبل ما الانستالاسيون غنقوموا بالتيليشارجمون، أي تحميل واحد ليماج ديال انفوفوكس ايفوكس. بعد ذلك غادي نقوموا بتثبيتها، يعني غنانستاليوها في الحاسوب ديالنا من خلال هاد الايماج او هاد لابليكاسيون. غنقوموا كذلك بانستالاسيون ديال الاصوات اللي حنا محتاجين نخدموا بها. بعد ما تنستاليو هاد الاصوات عندنا الحق في 30 يوم، يعني 30 يوم يمكننا نستخدموا هاد الاصوات بالمجان. بعد ذلك تتكون مجبر انك تاخذها او تقتنيها او انك تمسحها من الحاسوب ديالك. على بركة الله نمشيو الان للسفاري ونحاولوا نقوموا بهذا الشيء اللي قلناه. الطريقه المعتاده باش نمشيو للسفاري، اما تنفتحوا الدوغ فيا ودي وتنديروا اس ثم اونطري، او اننا تنطلبوا من سيري يفتح لنا سفاري، او اننا تنمشيو مباشره يعني بالطريقه الثالثه اللي نتوما عارفينها. الان انا نفتح الدوغ فيا ودي بطبيعه الحال. Installation Windows Mobile Vidéo QuickTime, chargement bouton, doc, Finder, ouverte, 1 sur 24. Vous êtes actuellement sur l'élément du doc de اذا نديروا الان اس Safari, ouverte, 3 sur 24. Vous êtes actuellement sur l'élément du doc de type application. Pour ouvrir cette application, appuyez sur CTRL, option, espace. لاحظتوا انا الان فوق سفاري ندير اونطري. Safari, muteur en web, fenêtre, muteur en web, contenu web. Vous êtes actuellement dans du contenu web. Pour entrer dans cette zone web, appuyez sur CTRL, option, majuscule, flèche vers le هذا الصوت اودري نحاولوا نبدلوه مثلا. فرصه هذه باش نعرفوا كيفاش نبدلوا الاصوات. تنضغطوا على كوموند مع فيو مع ماج
ونمشيو بالفلاش غوش. Volume 100%. Tonalité 55%. Débit 80%. Voix Audrey Compact, français. هادي اودغي. نحاولوا نلقاو توماس مثلا. Audrey, français. هادي اودغي فرونسي. Ami Compact, français. Alice Compact, English. هادي لونجلي. Sélectionnez automatiquement en fonction de la langue. Alice Compact, Ami Compact, Audrey, français. Audrey Compact, Daniel Siri, français. ناخدو هاد دانيال ونزيدو شويه في الديبي. Débit 80%. 95%. Tonalité 55%. Volume 100%. اذا Vous الان بعد ما فتحنا سفاري نديرو كوموند ال باش نمشيو لباز ادريس 127.0.0.1 ونكتبو جوجل. LE non sélectionné. Reche, combo box, recherche. بعد ما كتبنا جوجل ودرنا اونتري سفاري اكتفى يعني حنا اكتفينا بكتابه جوجل وسفاري كملت الباقي يعني كتبت لي 3 دبليو مع بوان كوم. الان حنا في لا زون دو ريشيرش غنكتبو تيليشارجي انفوفوكس ايفوكس TELECHARGER Malorto INFOS info VOXIVOX télécharger Infovox recherche Google contenu web 4 كتبنا تيليشارجي انفوفوكس ايفوكس وغادي نمشيو بلي زونتيت. بطبيعه الحال كيفاش غادي نمشيو بلي زونتيت خصنا نكونوا ديجا ماكتيفي لا نافيغاسيون رابيد اللي تنأكتيفيوها بالضغط على الاسهم الايمن واليسار ضغطه واحده. الان باش نجيبوا لي زونتيت نضغطوا بالسهم الاعلى والايمن او السهم الاعلى والايسر ضغطه واحده. repère point web contrôle de formulaire en tête اون تيت. اذا الان غادي نهبط بالفلاش با حتى نوصل الريزلتا. niveau d'entête 1 lien d'accessibilité niveau d'entête 1 mode de recherche niveau d'entête 3 2 éléments lien résultat pour télécharger Infovox niveau d'entête 1 résultat de recherche niveau d'entête 2 résultat web Infovoxivox AssistiveWare www.assistiveware.com produit Infovoxivox visiter lien لاحظتوا هذا هو الموقع اللي غندخلوا له الان اللي غنتيليشارجيو منه لابليكاسيون او ليماج اللي غنتيليشارجيو بها الاصوات فيو اسباس. appuyez visiter lien Infovoxivox الان الصفحه ديال الموقع تفتحات لينا الحمد لله. غادي نمشيو بطبيعه الحال بلي ليان لان الروابط هي اللي يمكننا باش نتيليشارجيو بها. غادي نضغطوا على السهم الاعلى مع السهم الايسر او السهم الاعلى مع السهم الايمن. lien الان مباشره ضغطت بالسهم الاعلى مع السهم الايسر ولقيت ليان. اذا نهبط حتى نسمعوا تيليشارجي انفوفوكس ايفوكس 4 مثلا. logo du site lien vous passez au contenu principal appuyez sur entrée lien accueil vous êtes actuellement sur طريقه باش تنزل بالفلاش با. produit lien de véritables voix d'enfant lien vous êtes actuellement sur lien pour cliquer ce lien appuyez sur CTRL option espace écoutez Valentin écoutez Elise FR arrêtez lien découvrez toutes les voix lien vous êtes actuellement sur lien هادو اصوات ممكن انكم تسمعوهم وفي نفس الوقت تيليشارجيهم الا بغيتو. acheter des crédits de voix visiter lien vous هاد اشيتي دي كريدي دو فوا يعني او شراء يعني هاد الاصوات غنحتاجوهم في المرحله الثانيه. نزيدو نزلو. veuillez lire cette fac lien هادي فقط هي تيعطيك بان بعد التعليمات وبعد الشروط. نزيدو نزلو. télécharger Infovoxivox 4.4 lien اذا هذا هو تيشارجي انفوفوكس ايفوكس 4.1 غنضغطو على فيو اسباس. contenu web vous êtes actuellement dans du contenu web pour entrer dans cette zone web appuyez sur CTRL option majuscule flèche vers le bas et les chargements commencés سمعتو تيليشارجمون كومونسي. الصوت ديال هاد دانيال شيئا ما واضح ولكن في الحقيقه الا قارنتوه بالاصوات اللي غنتيليشارجيو الان يبان لكم بان كاين الاختلاف. الان تيليشارجمون كومونسي غنحاولوا اننا ننتظروا بعض الوقت او بعض الدقائق على ما يكمل التحميل ونتحدثوا شي شويه على الاصوات ديال انفوفوكس ايفوكس والفرق ما بينها وبين اصوات الفويس اوفر العاديه. كيف ما تعرفوا جميع
الفويس اوفر هو ليكتور ديكرون او قارئ للشاشه اللي تيجي مدمج في الماك، كما تيجي مدمج كذلك في الايفون وفي الايباد وفي الاي ماك وفي الماك ميني، هذه منتوجات الابل. اذا هذا الفويس اوفر عنده اصوات، هاد الاصوات بطبيعه الحال دائما تتطور حتى وصل لنا هذا الصوت مثلا ديال دانيال توماس اودري وغيرهم. هذه فقط اصوات فرنسيه. كاين اصوات يعني كنديه، اصوات باللغه الصينيه، الانجليزيه، يعني عده اصوات. الاشكال اللي تلقاوه حنا اللي تنستخدموا الحواسيب باللغه الفرنسيه مع العربيه هو اننا حيت يكون عندنا تكست فيه اللغه العربيه وفي نفس الوقت اللغه الفرنسيه، اوتوماتيكمون الفويس اوفر تيعتبر ديك اللغه الفرنسيه هي لغه انجليزيه. اذا حيت تجي تقرا لنا مثلا ليلى شي حاجه مكتوبه بالفرنسيه تتبقى تقراها وكانها انجليزيه، وهنا تتوقع اللخبطه. لهذا حاولنا اننا نلقاو بعض الحلول، والحل اللي لقينا هو شراء صوت مثلا عربي من ايفوفوكس. الان سمعنا واحد الصوت جميع، هذا الصوت يدل ان التيليشارجمون اكتمل. Se connecter, fenêtre, connecter à Sunlight, bouton, se connecter, Safari. غنمشيو الان للدوسيي تيليشارجمون. الطريقه باش نمشيو للدوسيي تيليشارجمون تنضغطوا على كوموند مع اوبسيون ولا لتر ال، حرف ال. الان قبل ما نديروها غنمشيو لفايندر، الضغط على طاب او كوموند طاب، يعني تنبقاو حاطين صبعنا على كوموند ونبركو على طاب. QuickTime Finder, Finder, الان انا فوق فايندر، غادي نمشي كما تيشوفوا الاخوه في هذا التصوير ديال الشاشه. الان انا فوق فايندر، غنضغط الان على كوموند مع اوبسيون مع ال. téléchargement, présentation par liste, tableau, aucune sélection. Vous êtes actuellement sur tableau dans Home de défilement. Pour accéder à ce tableau, appuyez sur CTRL, Option, majuscule, flèche. الان حنا في لو طابلو. هاد دانيال تيفصل بزاف يعني تيعطيك بزاف ديال داكشي عنده اون ديتاي ولا ديتاي. اذا هاد الطابلو غنديرو مع لانتيراكسيون فيو ماج فليش با. Entrée présentation par liste, tableau, aucune sélection, non. Non bouton, taille bouton, type bouton, date de l'ajout, ordre décroissant bouton, colonne 1, rang 1, niveau 1. Vous êtes actuellement sur عنده لاكسون زوينه تاع هاد دانيال هذا. اذا نزلو فليش با. Infovoxivox Voice Manager.dmg image disque, niveau 2. Vous êtes actuellement sur cellule 2 éléments. لاحظتوا يعني التيليشارجمون اكتمل. اذا هاد ليماج غادي نحاولوا نفتحوها بكوموند فليش با. Ouvrir la sélection. Application. Ouverture de Infovoxivox Voice Manager.dmg. Estampé. Vous êtes actuellement sur collection. Pour commencer l'interaction avec les éléments de cette liste, appuyez sur CTRL, Option, majuscule. غندير الان Infovoxivox V4.51.p. ونمشي ديت لانتيراكسيون وغنمشي بالسهم الايمن. Licence.rtf, document RTF. Licence.rtf, Infovoxivox V4.51. Documentation, dossier. Documentation, Infovoxivox V4.51.pkg, paquet du programme d'installation. الان انا في الباكي دو بروغرام غنفتحو بكوموند فليش با. Ouvrir la sélection. Programme d'installation. Installer Infovoxivox V4.51. Fenêtre. Programme d'installation du logiciel Infovoxivox V4.51 est la cible de la saisie au clavier. Vous êtes actuellement sur élément texte. غادي نرجع بالفليش غوش باش نقراو من الاول. Verrouiller. Bouton. Installer Infovoxivox V4.51. Verrouiller. Bouton. Programme d'installation du logiciel Infovoxivox V4.51. Introduction. Licence. Destination. Type d'installation. Installation. Résumé. Image. Texte. Cet installeur va vous guider à travers les étapes nécessaires pour installer Infovoxivox V4.51. Pour commencer, appuyez sur Continuer. اذا غنمشيو مباشره حتى كونتينيي فيا فليش دغوات او نكتفيو فليش دغوات لاننا لا نافيغاسيون رابيد اي اكتيفي. Revenir. Est continuer. Bouton. غنضغطو فيو اسباس.
English. Bouton de menu local. Vous êtes غنرجعوا فلاش غوش باش نقراو من البدايه. Image. Résumé. Installation. Type d'installation. Destination. Licence. Introduction. Licence. Destination. Type d'installation. Installation. Résumé. Image. English. Bouton de menu local. هاد انجليش فقط هذه كتابه باش مكتوبه هاد الكونطرا، يعني ما عندناش المشكل تكون حتى بالجابونيه. اذا انزلوا مباشره الاوكي ولا سويفون ولا كونتيني. Texte. Permet d'imprimer. Enregistrer. Revenir. Continuer. Bouton. اذا نضغطوا على كونتيني فيو اسباس. Entrée dialogue. Pour. Fenêtre. Installer Infovox Ivox les 4.51. Lire la licence. Bouton. Pour poursuivre l'installation du logiciel, vous devez هنا قال لنا باننا خصنا نقراو هاد الكونطرا كامله هاد ليسونس وناكسبتو في الاخر. حنا باغيين انستاليو هاد الباكاج، اذا نديرو فقط فياو مع ايفيان، ثم نمشيو مباشره بالفليش دغوات حتى الفان. يعني الا ضغطنا مع ايفيان وفياو ومع فليش دغوات غنوصلوا لنهايه التكست ونديرو اكسبتي. accepter. Bouton. Vous êtes اكسبتي فياو اسباس. changer l'emplacement de l'installation. Bouton. Ferme. هنا انا ما تنصحكمش تشونجيو لومبلاسمون، تمشيو دائما بوزيتيف مع هاد لانستالاسيون هادي ومشيو فياو فليش دغوات Revenir. Installer. Bouton. ونستاليوها فياو اسباس. Application. Fenêtre. Mot de passe. Modifier le texte sécurisé et la cible de la saisie au clavier. Programme d'installation occupé. Vous êtes actuellement sur champ de texte. AP. هذا المود باس ديال البيسي ديالنا الماك. اذا نديرو كونطخي بعد ما دخلناه. الان درنا المود باس ثم ضغطنا على Infovox Voice Manager. Infovox Voice Manager. Fenêtre. Langue. Filtré par. Bouton de menu local et la cible de la saisie au clavier. Programme d'installation. Demande de l'attention. Vous êtes actuellement sur bouton de menu local. Pour afficher une liste d'options, appuyez sur CTRL, Option, Espace. الان لو باكاج ها هو تفتح وتانستالا البرنامج. الان جا الدور ديال اختيار اللغه اللي حنا غادي نانستاليوها وغادي نستافدوا منها لمده 30 يوم، ثم بعد ذلك نقتنيوها الى عجبتنا. غادي نرجعوا فياو فليش غوش للوراء. Filtré par. Infovox Voice Manager. Plein écran. Bouton. اذا غنمشيو الان اليمين بالسهم اليمين كاين Infovox Voice Manager. Filtré par. كاينه فيلتري بار، يعني الاختيار ديالنا كيفاش غادي يكون. Langue. Filtré par. Bouton de menu local. هنا ممكننا نختاروا مثلا اللغه اللي يبحث لنا على الاصوات اللي فقط الاصوات اللي كاينه في هذه اللغه. مثلا الفرنسيه غيجبد لنا جميع الاصوات اللي بالفرنسيه، كما قلت لكم اليابانيه غيجبد جميع الاصوات اللي باليابانيه، العربيه كذلك. الان نحاولوا نمشيو نتيليشارجيو فرنسيه ونختاروا الصوت مانو. هذا الصوت مانو انا ديجا واخدو شاريه، اذا فقط نكتفي بانني غادي نعاود نتيليشارجيه ونشوفوا الطريقه كيفاش تشتغل، او اننا نوصلوا لواحد لا زون دو ريشيرش ونكتبوا فيه مانو ونكملوا. نتوما عندكم الاختيار. Afficher. Tout. Afficher. Bouton de menu local. هنا تو يعني تشوفوا جميع اللغات اللي كاينين وجميع الاصوات. Voix. Vous êtes actuellement sur élément texte. Rechercher. Champ de recherche. هنا في ريشيرشي نكتب انا مانو ام M-A-N. Man. O. مانو N. Manon. ونمشي دائما فياو مع فليش دغوات. Voix tableau. Lignant sur un. Colonne lire l'échantillon. Barre oblique arrêter la lecture de l'échantillon. Bouton. اذا ارجع للوراء بفليش غوش باش نسمعوا جميعا. Manon. Contenu sélectionné. Rechercher. Champ de recherche. اذا نمشيو الان فياو فليش دغوات. Voix tableau. Lignant sur un. Colonne lire Entrevoix tableau. Lignant sur un. الان هذا الطابلو انا ديت مع لانتيغاكسيون ودخلت. Colonne lire les voix. Manon. اذا الصوت مانو. Colonne lire l'échantillon. Barre oblique arrêter la lecture. الا ضغطنا على هاد ليغ ليشونتيون غتسمعوا الصوت ديال مانو كي داير. غنضغط فياو اسباس. Appuyez lire l'échantillon. Barre oblique arrêter la lecture de l'échantillon. Bouton.
Efficace, rapide et de très haute qualité, je vous propose de m'essayer avec vos mots, dans le contexte de votre application. سمعتوا الان مانو هضرات. اذا الان غادي نمشيو مباشره فياو فليش دوات. Voix Manon. Vous êtes actuellement sur champ de texte, dans tableau langue français, France. هنا تعطينا تعريفات عليها ثم نزيدو فياو فليش دوات. Genre femme. Vous êtes à coup en crédit. Vous êtes à كريدي ان ça veut dire بلي راه عندي يعني الحق انا نشتريها راه مازال عندي ان كريدي اللي هو نيت ديالها. installé. Non. هنا انستالي تيقول لنا واش انستالي ولا لا بطبيعه الحال ما كايناش. Activation. Activé. اكتيفاسيون هي ديجا اكتيفي. Action. Action. Bouton de هنا هاد اكسيون تنضغطوا عليها فياو اسباس menu 6 éléments. ثم نهبطوا لعند انستالي. Coche. Obtenir des informations commande. I. Lire un échantillon espace. Vous êtes actuellement sur démarrer la période de démonstration. Estampé. هنا Vous êtes actuellement sur هاد لا بيريود هادي فوقاش ما تبقاش استومبي فاش تيليشارجيوها تتولي عندكم هنايا ممكن انكم ديماريو هاد لا بيريود. اذا دائما فلاش با désactivation. Point de ثم ننزل téléchargement et installation en cours. Point de suspension. غنزل Installation en cours. Point de suspension. Installation en cours. ونضغط على انستالاسيون. Installation en cours. Ouvrir un paquet de voix. Dialogue précédent. Estampé. Bouton. Ouvrir un paquet de voix. Dialogue. Présentation par liste. Tableau. Aucune sélection. Vous êtes actuellement sur tableau. Pour accéder à ce tableau, appuyez sur Annuler. Présentation par liste. Tableau. Vertical diviseur. Présentation verticale. Barre latérale. Tableau. Téléchargement. Sélectionné. Vous, champ de recherche, barre latérale, tableau, téléchargement, entrée barre iCloud, et téléchargement sur barre latérale, verticale, présentation par annuler, boot, ouvrir, estampé. عفوا كان خصني نضغط على ماشي هذا على الاخر اللي قبل منه. اذا ندير كوموند دبليو Maintenant dans Infovox, ونمشي لهاديك اكسيون Action, bouton de menu, ونضغط عليها فيو اسباس menu 6, وانزل ماشي للتيليشارجمون انزل الانستالي اي تيليشارج. coche, obtenir, lire un échantillon, démarrer la désactivation, téléchargement et installation. هنا هادي اللي نضغط عليها تيليشارجي انستالي ماشي هادي Installation en cours. صافي. Installation en cours. Point de sus. Téléchargement et installation en cours. Point. نضغط عليها الان. Gestionnaire d'activité, fenêtre. Vous êtes actuellement sur zone de défilement. Pour commencer l'interaction avec le contenu de cette zone de défilement, appuyez sur CTRL, Option, majuscule, flèche vers le bas. ارجع بالوراء ونسمعوا. Gestionnaire d'activité, placé dans le estampé. Gestionnaire d'activité. Zone de défilement. Vous êtes actuellement sur zone de défilement. Entrée zone de défilement. هاد لا زون دي ديفيلمون دخلت لها فيا ماج بليش با كيما تنديروا الانتراكسيون مع الطابلو. وهاد الصوت اللي تسمعوا الان هو الصوت ديال لانستالاسيون ديال صوت مان. اذا نزيدو فلاش دغوات. Téléchargement de Manon en cours moins 6 minutes restantes. Vous êtes actuellement sur élément texte dans zone de défi. اذا قال اقل من 6 دقائق ويكون الصوت جاهز على الحاسوب. Mettre en pause. Bouton. هنا الا ضغطنا عليها غادي توقف لانستالاسيون مع التيليشارجمون. Annuler. Bouton. وهنا الا ضغطنا على انولي غادي تانولا لو تيليشارجمون مع الانستالاسيون بطبيعه الحال. Annuler. Bouton. غادي نرجعوا نشوفوا البورسونتاج. Mettre en pause. Téléchargement de Manon en cours moins 5 minutes restantes. اذا اقل من 5 دقائق. 20,4%. اذا 20.4%. نخليو مانو تيليشارجا وتانستالا ونرجعوا للحديث ديالنا على لو لوكتور ديكرون فويس اوفر. في الحقيقه شركه ابل كانت هي السباقه للاهتمام بالكفيف وبضعيف البصر، حيث انها فكرت بان الاجهزه ديالها ما تكونش فقط مخصصه للاشخاص اللي ما عندهم حتى اعاقه ولا حتى عجز. لهذا فكرت في واحد ليكتور ديكرون وسماتو الفويس اوفر. هاد الفويس اوفر الدور ديالو هو الدور اللي تيقوم به الاعين ديال الانسان.
أو الدور التي يقوم به شخص متعلم مع شخص آخر يعني لا يستطيع القراءة، يعني تيقدر يقرا له مثلا كتاب أو يقرا له رسالة أو نص. هذا هو الدور ديال لي ليكتور ديكرون، يعني لي ليكتور ديكرون تيقرا لنا داكشي اللي في الشاشة. الصوت ديال الفويس اوفر كان في الأول صوت ضعيف وتيفتقد بزاف ديال المميزات، لكن مع لي ديفلوبور استطاع الفويس اوفر انه يحقق واحد القفزه كبيره، ولهذا ولات المنتوجات الابل تيقتنيها الشخص اللي هو سليم، يعني ما عندوش عجز وما عندوش اعاقه، وكذلك تيقتنيها حتى الشخص ضعيف البصر او الكفيف. الاصوات اللي كانت في الفويس اوفر كانت الاصوات اللاتينيه، ما كانتش الاصوات العربيه، حتى لهذا الاخير فاش ولات الاصوات العربيه. رغم ان يعني الايفون كان ممكن يستخدمه شخص عربي، حيت كانت فيه يعني ممكن انك ترجعه مكتوب بالعربيه. بعد ما تطور الفويس اوفر اصبح الايفون ومنتوجات الابل اللي هي كما قلت لكم الماك، وكذلك ماك ميني والاي ماك، وكذلك الماك برو والابل عفوا والايباد والايفون اصبحت اكثر مبيعاتها في العالم بخلاف الاجهزه يعني الاخرى. كما ان الهواتف الذكيه او هاتف الايفون مع اللوحات ديال ابل كانت اكثر مبيعا، لانها كانت تحتوي على هذا الفويس اوفر هذا، وكذلك بالاضافه الى المتانه ديالها، وخاصه ان السوفت وير كما قلت لكم مع الهاردوير يعني جاي من مكان واحد اللي هو الابل، يعني الشركه اللي تصنع الهاردوير او القطع هي نفسها اللي تصنع السوفت وير اي البرامج. الان نشوفوا البورسونتاج فين وصل. Téléchargement de Manon en cours, moins 2 minutes restantes. 62,4% indicateur. اذا قربنا نوصلوا 62. الفكره كيفاش جات انني يعني خديت ماك، كان فقط فضول، وكان السبب هو ان الحاسوب ديالي الويندوز وقع في واحد لومبان كبير، لهذا حيت بغيت ناخذ حاسوب اخر جا الاقتراح ديال الماك. مع الفضول تم اقتناء ماك، وكذلك صراحه الاقتناء ما كانش اقتناء يعني 100% انا اللي خديته، فقط بعض الاصدقاء يعني اللي شجعوني حيت شافوا الاهتمام ديالي بالانفورماتيك، نقدروا نقولوا انهم هما اللي اقتناو الماك، فقط انا يعني كنت مجرد مشترك. الان شوفوا 67,7% indique téléchargement de Manon en cours, moins 2 minutes restantes. اذا Vous نسينو êtes موان 2 مينيت. ما يفوتنيش وما ننساش انني نشكركم على تفاعلكم في قناة الحسن تقنية، كذلك التعليقات الطيبة ديالكم، دون أن أنسى إخوة أشقاء الجزائريين والتونسيين. للصراحة كان الايميل ديالي ما يهداش من الرسائل ديالهم، وكذلك الواتساب مع سكايب. الإخوة ديالي والأخوات المغاربة كان الاتصال الهاتفي ديالهم شبه يومي، تسألوا لماذا غبت يا حسن على قناتنا حسن تقنية. الغياب كان خارج على الإرادة ديالي، كانت تقريبا 2 أسابيع فقط، ولكن كانت طويلة. تنعتذر منكم، وإن شاء الله نحاول أنني ما نعاودش نغيب، يكفي أنكم تدعوا معايا. تشكركم كذلك لأن قناتكم قناة الحسن تقنية الآن وصلت 1000 مشترك أو 1230 مشترك. الفضل يرجع أولا إلى الله ثم إليكم، الاهتمامات ديالكم كذلك وتشجيعاتكم، التعليقات ديالكم الطيبة دائما تشجعني على البحث على الجديد، وتنتمنى نكون دائما عند حسن ظنكم. نشوفوا البورسونتاج. mettre en pause. Boot téléchargement de Manon en cours, moins 2 minutes restantes. 75,6% indicateur de progression. Vous êtes actuellement sur indicateur de progression dans Aune de défilement.
Pour arrêter l'interaction avec cette onde de défilement, appuyez sur CTRL, Option, majuscule, flèche vers le haut. الاخوه اللي شجعوني انني يعني نقوم بانشاء هذه القناه تنشكرهم لانني كنت تشتغل فقط يعني يعني خلف الكواليس، حيث انني كنت تندير دروس وتنعطيوها لاصدقاء اخرين اللي تينشروها. لكن بعض الاخوه والاصدقاء خاصه منهم بعض الدكاتره اللي في الكليه يعني قالوا انهم لماذا المبصرين كذلك لا يستفيدون من هذه الدروس، لهذا تقترحوا أن تكون القناة تنشأ وكذلك يكون التصوير بالفيديو باش حتى الإخوة اللي عارف البصر والمبصرين يتبعوا بالأعين ديالهم ويستفد الجميع. تنعتذر من الإخوة اللي قالوا أن السلسلة ديال ويندوز كانت أكثر حظا. قلت لكم أن المسألة كانت كذلك خارجة عن الإرادة، حيث أنني كنت نوضع الفيديو وما كنتش نوضع الفيديو مطول. مثلا كان الفيديو تيكون فيه ساعتين، تنضطر انني نقسمه مثلا على 10 او على يعني 6 على حسب. لهذا كان دائما خصني نحط السلسله متابعه، يعني فيديو وراء فيديو حتى تكمل الحصه. الى لاحظتوا في اخر فيديوهات حطيت ويندوز في الويندوز، يعني لانستالاسيون ديال ويندوز 10، وكان الفيديو مطول خلاف الانستالاسيون الاولانيه اللي كانت ديال ويندوز 10 وكان الفيديو مجزع. بعد ما حطينا الانستالاسيون ديال ويندوز 10 جات الاقتراحات ديالكم باش نشوفوا الانستالاسيون ديال ويندوز 7، وكنتو كثار اللي تطالبوا بالانستالاسيون ديال ويندوز 7، وحاولت انني يعني نلبي لكم هذا الطلب، لان هذا كان وعد مني انني دائما ان شاء الله نلبي طلبات ديالكم. تنشكر الاساتذه والاخوه والاخوات الصديقات ديالي في كل مكان. تنشكر كذلك الاخوه اللي تيتابوناو معايا في القناه وما تنعرفهمش من جميع الدول، حتى الحمد لله ولاو عندنا الان اصدقاء حتى من القاره الامريكيه والاستراليه. تنشكركم جزيلا. ثانك يو فيري ماتش. شكرا للجميع. ربما اوشكنا على انهاء هذه الانستالاسيون. 91,8% indicateur de progression. 91 ما علينا الا ننتظروا، ما بقاش بزاف. Téléchargement de Manon en cours, moins 48 secondes restantes. Vous êtes actuellement sur élément texte, dans Onde de défilement. Pour arrêter l'interaction avec cette onde de défilement, appuyez sur CTRL, Option, majuscule, flèche vers le haut. الدروس اللي جايين على الماك غادي نحاولوا اننا نشوفوا بعض الاعدادات اللي كاينه في الماك، وكذلك نشوفوا كيفاش اننا ممكن نتحركوا يعني في سفاري بواسطه لي راكورسي كلافيي، حيث الماك حتى هو فيه لي راكورسي كلافيي بحالو بحال يعني الانفيديا، او الفويس اوفر عنده دي راكورسي كلافيي بحال انفيديا بحال الجوز. Occupé, indicateur de progression. Vous êtes actuellement installation de Manon. Vous êtes actuellement sur élément texte, dans Onde de défilement. Pour arrêter l'interaction. انتهى يعني التحميل او التيليشارجمون وبدات عمليه الانستالاسيون. 100% indicateur de progression. Vous êtes actuellement sur indicateur de progression. لاحظتوا 100%. نزيدو نرجعوا للوراء بالسهم الايسر. 100% indicateur. ثم نمشيو الان بالسهم الايمن. Manon installé correctement. Vous êtes actuellement sur élément texte, dans Onde de défilement. سمعتوا مانو انستالي كوريكتومون. وهاد دانيال تيقول لك زون دي ديفيلمون تيقول لها اون دي ديفيلمون. نزيدو Manon installé correct. اذا بعد ما تانستالات مانو نحاول اننا نفيرميو هاد لاباج. Départ de zone de défilement. Saisie gestionnaire d'activité fenêtre. Effacer. Bouton. Vous. كاين افاسي طيب الحال ما نديوهاش فيها. Effacer. Onde de défilement. Gestionnaire d'activité. Gestionnaire. Onde de défilement. Effacer. Effacer. Onde de gestion. Estomper. Bouton. Vous êtes actuellement. إذا غادي نكتب كوموند أو نفيرميو بكوموند دبليو. Fermez la fenêtre. Maintenant dans Infovox Voice. ثم نكتب كوموند كيلا. Programme d'installation. Installer Infovox V4.51. Fenêtre. Faire. غادي نفيرميو حتى هذا كوموند دبليو. Finder. Infovox. غنحاولوا نسمعوا الصوت واش كاين هنا مع فيو مع كوموند ومع ماج. Volume. 100%. Tonalité.
Débit 4. Voix Daniel Siri, français. اذا كاين دانيال، غنحاولوا نشوف واش كاين الصوت ديال مانو. Audrey Compact, français. Audrey, français. Ami Compact, français. Alexandra Clémouche. Sélectionner automatiquement Alexandra Clémouche. Ami Compact, Audrey, français. Audrey Compact, français. Daniel Siri. ليلى العربية. ليلى info. ليلى info Vox. ليلى العربية. ليلى info. Manon info Vox Tube, français. مانو هي هذه، سمعوا En الصوت cours de ديالها. fermeture, voie menu. Infobox iBox V4, 5, impliqué, paquet du programme de واخا درنا مانو، اذا خاص ضروري تغوديمارا الحاسوب، licence RTF, docu, Infobox iBox V4, 5. خاص تغوديمارا الحاسوب باش مانو انها تحدث. الى حد الان وصلنا لنهايه الحصه، نتمنى ان شاء الله يستفد الجميع. دمتم في رعايه الله والى اللقاء. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وكذلك زر الاعجاب لكل من لم يشارك بعد. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.